الله وبركاته. إخواني أحبابي متابعي قناة اصنعها بنفسك، فيديو جديد بعنوان مؤثرات صوتية باستخدام الأردوينو. كود أعجبني كثيرا على الإنترنت وأحببت مشاركته معكم باللغة العربية. طبعا هذا هو الكود البرمجي لهذا الفيديو، طبعا فيديو للتسلية فقط، لن يكون المحتوى علمي كثيرا. كما نشاهد متغير من نوع باز يعني بيزو. طبعا نستطيع استخدام سماعة في هذا الفيديو أو في هذا المشروع. وهذا هو الفانكشن الخاص بالمؤثرات الصوتية. نلاحظ متغيرين من نوع فلوت، الأول يسمى النم والثاني بيريود. بيريود يعني فترة زمنية، وماي ديلي يعني كما نرى أمامنا. المقصود بماي ديلي يعني مدة زمنية، وهي عبارة عن معادلة جمع النم زائد نم مضروبة بساين الميليز ضرب البيريود أو مقسومة على البيريود. طبعا من لا يعرف تعليمة الميليز، هي تعليم تقوم بالعد بالملي سكند في بداية إعطاء هذا الأمر. ونلاحظ أيضا حلقة 4 I يساوي 0 I أصغر من 5 I زائد نقوم بإشعال البيزو والانتظار مدة الماي ديلي، المدة الزمنية الموجودة في المعادلة، ومن ثم نقوم بإطفاء البيزو من أجل إصدار أصوات معينة. هذه هي مجموعة الأصوات التي سنقوم بتشغيلها الآن معا. طبعا أعتقد كل ما أعطينا قيم مختلفة سيصدر أصوات، ولكن هذه الأصوات هي الأجمل. سنشاهد الآن. طبعا نقوم برفع الكود. طبعا في هذا المشروع لا نحتاج سوى السماعة، نستطيع وصل السماعة مباشرة بالقطب رقم 10، ويفضل وصلها من خلال ترانزستور من أجل أداء أفضل وأقوى، من أجل استطاعة أقوى للسماعة. نشاهد الآن الصوت الأول قمنا برفعه. عفوا، أعتذر على شعار الفيلمورا. بصراحة هذا البرنامج جربته مرة ولن أجربه أي مرة ثانية، لأنه يظهر هذا الشعار، فعذرا منكم. الآن نستمع للصوت الأول، ننتظر بينما يتم رفع الكود. هذا هو، كما نستمع. نجرب الثاني الآن. هذا هو الصوت الثاني. الآن نقوم بتجربة الثالث. كما نشاهد نقوم بإلغاء إشارتي الكومنت ونرفع الكود في كل مرة. هذا هو الصوت الثالث. والآن نقوم بتجربة الصوت الرابع. مجموعة أصوات جميلة جدا، أستطيع استخدامها في بعض المشاريع. هذا هو الصوت الخامس، مثل صوت الرشاش. أخيرا آخر صوت وآخر قيمة الساوند اوف اكس 50-50، يعني قيمة 50 للفلوت النم و50 للبيريود. طبعا هذه هي كانت مجموعة الأصوات، وهذا هو مشروعنا اليوم، أو بالأحرى فيديو اليوم. أشكركم على المتابعة، لا تنسونا من صالح دعائكم ولا تنسوا الاشتراك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.